السلام عليكم. اليوم 1 أغسطس أوت 2025. طبعا ثم شوية ملاحظات على الوضع في تونس، خاصة وأنه نلاحظ العديد من الناس يتنمروا على الإصلاحات البطيئة. وطبعا ثم عوائق كبيرة، لأنه المجتمع مازال ما تبدلش، والبيئة كلها مازالت خصبة بالفساد والإفساد في الأرض مع الأسف. وطبعا كما تعرفوا في علم الاجتماع، كل مجتمع يعني تقدر تقيم فكره وعمله حسب البيئة، وحسب الفترة اللي عاش فيها أو الطفرة الزمنية اللي عاش فيها، وحسب يعني العادات والتقاليد والثقافة والتراث، وحتى الدين ممكن يعني يلعب دور. المهم هذه الكل معروفة عند المختصين، ولكن في تونس علاش ثم تباطؤ؟ لأنه الناس ما تحبش تتبدل مع الأسف. وحتى اللي حاطينهم في السلطة هم منين جايين؟ جايين منك الشعب هذاك. يعني قالوا منينك العريف؟ قالوا منك الشجرة. هذه المشكلة اللي عندنا اليوم. نحن نشوفوا مثلا التنمر من بعض المواطنين، يعني اللي كانوا مستفيدين ربما، هو ملحق، لكن الناس اللي كانوا مستفيدين المافيات اللي هو حاسبها مصلحية مادية. وهذاك هو مش عاجبه الوضع، وهو ما مشينا حتى شيء قدام، وعندنا 6 سنين. هم ناسين انه البناء صعب والتهديم سهل. وهنا نزيدوا نرجعوا نذكروا الناس بك القصة السيئة، يعني سيئة الذكر، اللي هي ديما نتناولوها بالعودة إلى الماضي. ما نقدوش ننسى، لأنه الماضي تو اليوم الماضي هو اللي يصنع الحاضر، والحاضر هو اللي يصنع المستقبل. هذا راهو علم، مش مني أنا، من عندي الكلام هذا. لكن لما نشوفوا الماضي، نحن شعب تونس طلع من حقبة استعمارية عثمانية فرنسية، وبعد قابك الثقافة متاع يعني خذوا هات وهات شيتك هات صباتك لمدة معينة في عهد الاستعمار، وبعد جاء الاستقلال مش كامل، يعني الاستقلال غير متكامل. يعني هو خطوة يعني في الوقت ذاك الزعيم بورقيبة خلال الخطوة ذيك خذوا طالب احسن، يعني عايش الناس احسن من الذل اللي كانوا فيه والاستعمار والاستغلال مره واحده. لكن هو كان ينوي انه يحرر البلاد بشوي بشوي، بكي يسموها كانت سياسه المراحل. لكن جت مجموعه معاه مع الاسف خلوا البلاد تحت الاستعمار الفرنسي، وقعدت حتى لوين جاب بن علي. هذه قصه ديما نعاودوا فيها. بن علي جاب جابته الاداره الامريكيه الوقت ذاك، وتونس تقسمت بين النفوذ الغربي، معناها امريكا جابت معاه بريطانيا، وجابت معاه الكيان المحتل في السياسات الخارجيه اللي يخصهم هم، والمخابرات تخلطت ودخلت بعضها لوين جوج جماعه ضم، جو خدامه اللي بعد اللي ما سمي بالعشريه السوداء، جوج جماعه ضم. يعني صارت ما يسمى بالثوره، وهي طبعا انتفاضه شعبيه على الوضع. لما وصل للمرحله ذيك في عهد بن علي صارت انتفاضه، وقع استغلالها والسطو عليه من قبل الاستخبارات الاجنبيه بواسطه المجموعات هذه اللي كانت اليوم وهي في السجن الاكثريه. ولكن عندها مجموعه من القطيع ما زالت تتبع فيها، وفاهمين اللعبه بالغلط، ومش مش عارفين على العالم كيفاش قاعد يتغير كل يوم، ويشوفوا ومش قاعدين يشوفوا في الاوضاع العالميه يعني. وهنا على فكره نشوفوا مثلا، نقيموا مثلا تصريحات رئيس الدولة في مخاطبته لبعض الزعماء في الاتحاد الأوروبي أو المبعوثين بتاع الولايات المتحدة. نلاحظوا أنه ثم نوعية من الاستقلالية يحب يحافظ عليها رئيس الدولة يعني بالمجتمع يعني يعني تعبير عن المجتمع التونسي إن صح التعبير. طبعا المجتمع التونسي يحب يكون عنده استقلاليه، لكن هو مش عارف الخور وين. الخور منك المجموعات العميله اللي عندنا في الداخل، اللي تم زرعها عبر 3 اجيال او 4 اجيال. انتم راهو مش سهل الحكايه. راهو من الخمسينيات القرن الماضي حتى يعني حتى اليوم راي اجيال ورا بعضها تزرعت، والاجيال هذه تزرعت فيها مجموعه عملاء نبلاء كما حكينا. يعني نبلاء الاستعمار هم نبلاء على الشعب التونسي، وهم عملاء الاستعمار. هذول ما زالوا يحافظوا على مكاسبهم، وش يعمل لك ثوره مضاده في اصلاح المؤسسات الكل. وحتى منهم ما زال تو البرلمان اللي تكلمت عليه عدة مرات هو فيه غواصات منهم، وما زالوا يعطلوا. ثم 70 برلماني ولا قديش يحكوا عليهم، ما زالوا يحبوا يبقوا عايشين بك شو اسمه بالطاقه الاكسجينيه القديمه، يعني نتاع اللوبيات ومتاع المصالح ومتاع. هنا عندنا بعض
المشاكل تو في الظرف العادي. صحيح ثم بعض التجاوزات من المجموعات هذه اللي هي تخدم، يعني هو على اساس يطبق في التعليمات وهو يقضي على المسار. كما ثم برشا ناس في الحاكم مثلا يحطوا اي واحد يحطوه في السجن، يعني في الاجهزه الامنيه، ويلفقوا له التهمه يحطوه في الحبس، ويتصلوا بالمساعد وكيل جمهوريه ولا يقولوا له هذا عمل وعمل لك، ويقول لهم وقفوا. هذه تسرع يعني علاش ما تكتبش انت المحضر كامل وخليه يمضي عليه هو معترف باقواله على بناء على الفصل كذا ولا كذا من القانون تنجم توقفه، مش توقفه كيك طول على قال كلمه ولا كذا. وهذه هي ضرب للنظام الجديد، ضرب للمسار الجديد. تجي مثلا مشروع باش يتعمل يحاولوا يسرقوا المجموعات اللي تحت، يجي واحد ما هو ثم ناس تعلموا من السياسه القديمه. ثم ناس على فكره في تونس راهم كانوا عاملين الدوله خبزه، عاملينها بالزوله يرضعوا فيها، فهم مستعدين لما تجي موجه قويه يدخل تحت الموجه. يعني لما تجي موجه قويه نتاع تغيرات واحد يدخل تحت الموجه ويطلع لانه سباح ويرجع لنفس الاسلوب نتاع القواده وقلب الفيستا. والكلمه الاخرى ما نحبش نقولها، يعني كلهم هكاك. الاكثريه اللي معناه هو تلقاه يخدم ضد المسار وهو يبين روحه انه يخدم على المسار باش تفهم ويتوازن. ولذلك لما تشوف المؤسسات خاربه والناس تحب تدخل الناس كل السجن، يعني باي وسيله، وتشوف المؤسسات خاربه، وتشوف كل مره يجي مسؤول بكرش يعني يحافظ على مصالحك المجموعه القديمه. ما نحكوش على المجموعات المتخلفه هذه اللي كانت القطيع نتاع المنظومه السياسيه اللي كانت قبل ما يجي قيس سعيد. هذه مجموعه متخلفه، مجرد قطعان جاهله متخلفه، يعني مش في بالهم اللي هالناس هذوك كانوا على حق ومازال يقول لك هو انقلاب وما انقلاب، مش شايفين إرادة الشعب. هذا الكل بالتوازي مع هذا الكل ثم نحن نوجه اللوم للسلطة في يعني الحوكمة، على كيفية الحوكمة على الرقابة. مش كل مرة معناه تبدل وزير وهو من نفس المنظومة. يعني الوزير اللي تجيبه نفس القصة، نفس الذكاء ونفس يعني اللي كيفاش يقولوا فيها يعني الذكي ما يلزموش يعاود حاجة مرتين وهي غلطة. يعني غلطت في مرة ما تعاودش المرة الثانية، يعني باش تحكم عليه ذلك. انت تجيب لي في واحد من نفس المنظومه، يعني منين ناكلوا عريف منك الشجره. انت نحيت هذا وجبت هذا. مع تحديد المسؤوليات عنده قيمه، راهو عنده دور في تنميه تدوير مشروع المسار، يعني في زياده السرعه في المنجزات. يعني هذه حاجه. وثاني حاجه عندك الاعلام مضروب. يعني انت احنا قلنا عده مرات علاش ما تفكروش في وزاره اعلام؟ يعني بلا انتوا عندكم الخصخصه نتاع الاذاعات، تجيب في الحاجات التافهه، ويجيبوا في واحد يتكلم كلمه عربي والبقيه كلها بالفرنساوي يحسب نفسه يعني مثقف، وهي اللغه الفرنساويه وقلنا هي لغه رقم 17 ولد في العالم، يعني ما عادش متداوله اصلا، ما عادش يحبوا حتى الافارقه اللي خذوها بالقوه قاعدين يحبوا يتعلموا لغه اخرى. انتم اقعدوا يعني اقعدوا شادين انتم. المهم تخلص من الارث الاستعماري. وطبعا نحن نشوفوا ان حتى شقيقتنا الجزائر قاعده تحاول تطلع، لان يعني كانت عصابه في تونس والجزائر يتعاملوا، يعني خيرات تونس كل تحت العصابه القديمه اللي هي متعامله مع فرنسا. هذا واضح. لو هذا مش وعلاش تو عندنا مشكله في التقصير؟ يعني عندنا مشكله الفساد والافساد في الارض مازال ينتشر. عندنا مشكله يعني عندنا تصدير المنتوجات التونسيه كما الاسماك كما الزيت كما الفوسفات كما هذه كل ما زالت مستحوذ عليها اكثريتها على العلاقات القديمه. ما ثمش. انا مره قلت لكم شوفوا هاوش يا اخي، انت لازم تبيع الزيت في امريكا وتعمل عليك رسوم. امريكا تعمل في رسوم. قبل عملت زياده في سعر الفايده باش تفلسكم، وتو عامله زياده الرسوم باش تفل امريكا. هذاك هو تعلمت هي معناها العصابه اللي فيها تاكل في الفلوس نتاع الحكومه وتحط عليها في التريليونات ديون، وهي تسلب من العالم الضعفاء. اول مره زياده في سعر الفايده باش يطلعوا في سعر الدولار باش ينهبوا ويستنزفوا خيرات العالم. وبعد ولا حتى مش خيراتها، حتى البنيه التحتيه نتاع الاكل والشرب نتاع العالم. وبعد تو يستنزفوا لك خيراتك بالزياده في الرسوم الجمركيه للناس الكل. طيب هذايا ثم ناس يفهموه، مش الناس الكل تفهمه. لكن احنا نقولوا عندك انت معناها استقلاليه نوعيه،
حاول تصدر بضاعتك في اي عندك فما اسواق محلوله كما زيت الزيتون، كما الفوسفات، كما يعني نبيع الفوسفات للهند، نبيع زيت الزيتون في روسيا، في الصين، مش لازم نبيع كان في امريكا. ولا نبقى عامل عليه كما اللي سمعت يقول او رد بالكم نحط الحبس رجال، هو سراق كيفاش نحطهم في الحبس؟ رجل الاعمال السارق مش رجل اعمال، هذا سارق يلزم يتحط في الحبس. لكن رجل الاعمال اللي يخدم بالحق ويخدم في الناس ويخلص في ضرائب، وهذاك رجل اعمال صالح للدوله وللشعب. يعني ثم ناس تاريخهم يذكرهم، ثم ناس خدمت على ارواح تاريخهم يذكرهم، بدوا بتجاره نظيفه وخدموا موجودين في تونس. لكن مش ذوكم اللي سارقين البنوك وسارقين خيرات الشعب ويتعاملوا مع الشركات الاجنبيه والجمعيات ويحط في جيبه وتقول لي هذا رجل اعمال، ليش تحط فيه في الحبس؟ هذا يتحط في الحبس ولازم ثم الصرامه، لكن ثم الصرامه لازم تكون مطبقه بالقانون على الناس كل، مش تحط في الحبس واحد يتكلم في الحق ومرسوم 54 واحد ايش اسمه يسرق ويخطف وكذا وعنده علاقات مع مجموعات اخرى يعني خارج نطاق سيطرة الدولة، وتخلوه هو يصول ويجول عنده على اساس شكون. هذا هو اللي حكينا عليه عدة مرات. وهنا الشعب مش مهيئ، ثم راهي ثم ثقافة نشر مع الأسف متاع قوادة ومتاع يعني قلبان فيستة ومتاع نفاق. والأكثر من هذا كله خطورة هو الإعلام مش قايم بدوره اللي خلى الشعب ينظر للحياة كلها بنظرة مادية. تقدر تقول الشعب التونسي خلينا نحن مسلمين لا إله إلا الله محمد رسول الله، لكن حتى هذوك اللي جاوا قبل على اساس باسم الاسلام خرجوا الدين خرجوا التوانسه من دينهم، وهم من قبل يعني بدوا يخرجوا فيهم يلعبوا لهم في الالعاب. وتو الناس انا ما نقولش خرجوا من دينهم، نقول يعني بعدوا عن الايمان بالله. لانك انت لما تشوفها كل شيء فلوس وكل شيء ماده وكل شيء، الشاب تلقاه يفكر في حاجه يعني في حكايه فارغه، يفكر في تناول المخدرات، ولا يفكر في باش يلبس حاجه ماركه، ولا هو ما ينتج حتى في شيء، ولا معناها ماركه غاليه ياسر يعني بالنسبه له هو مش قاعد ينتج حتى في شيء، ولا يطيح للمخدرات، ولا يحب يحرق، ولا معناها هذا محبط. هذا ما عندوش توجيه معنوي صحيح في بلاده، مش فاهم ايش معناه المواطن، ومش فاهم هو علاش جاء، اصلا هو مش فاهم علاش جاء للكون، سر وجوده في الدنيا هذه، والله اللي خالقه سبحانه وتعالى وعطيه المهم مش عارفها، كيفاش باش يعرف يعيش في الدنيا هذه؟ وهذا علاش وقت اللي شفنا كل شيء ماديات كفرنا بالنظام الالهي، النظام الالهي اللي خلق لنا نظام طبقي مصطنع بين النبلاء العملاء وبين بقيه الشعب. والاعلام هو اللي شارك في يعني في اكبر جريمه يعني اللي صارت في عصر النهضه التونسيه، يعني النهضه مش النهضه ذيك، النهضه العامه للشعب التونسي هو جريمه الاعلام. لانه الاعلام ما يوريش، الاعلام قاعد مخصخص وقاعد يجيب في التفاهات ويجيب في برامج. يعني انا شفت المستويات نتاع الشعب التونسي، حتى يعني حتى عندهم مستويات ومتخرج، ولكن مع الاسف ما عندوش في مخه. وعندك مثلا كما الحكومه زاد ساعات تنتدب مسؤول تقول له هذا خريج المدرسه الفلانيه ولا كذا، يطلع صفر على الشمال. هذه مشاكل عنا يلزم نعترفوا به، ويلزم نلقوا لها حل. يلزم نجيبوا ناس مختصين باش يحلوا لنا المشاكل هذه ويصلحوا الاعلام ويصلحوا الاداره بطريقه معناها باستبدال ناس تخدم على ارواحها وعندها نوع من الوطنيه. ويلزم تتبدل الثقافه العامه نتاع الشعب باش يوصل يبني نهضه. لانه راهو يعني الثروه البشريه مهمه جدا. اذا كان انت همشت الثروه البشريه وضربتها ولت معرضه للسجن ولا للاحباط، معناها نحن كيفاش باش نتقدموا؟ ما عندناش حل. هذايا الكلام مهم جدا، وتحاولوا تبارتاجوه قدام الناس كل، يعني للناس كل، وتحاولوا تسمعوه للمسؤولين باش يفهموا يعني الوضعيه في تونس شنو. لانه التنمر هذا وشبيه الحاكم يعمل، البلاد لازمها حاكم في نهايه المطاف، البلاد لازمها حاكم، واللي باش يجي مش باش يعمل احسن من اللي موجود، لانه هو من اللي جاء لقى الكاسه فارغه وقعد على كرسي في مسمار 10، هو ولا غيره ايش باش يعمل؟ نحوا التنمر وحاولوا يعني تعيشوا الواقع وتشوفوا المفاتيح الإصلاح منين. هذا باختصار، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.